الظالم حيجي له يوم لو وصلت لدرجة التضحية، وكل واحد عنده حلم راح يتحقق لو ايش ما صار، لو ايش ما صار. اطلع من وقع كلام تتقشعر منها اللبدان، وابدا اخطط في قلمي عن ندالة هالزمان. اشوف كل بشري في غزة عايش عيشة الجبان، وبقعة الفساد منتشرة عنا هانا في كل مكان. مجتمعنا ساير قدر مليان دم بالاوصاف، وشبعان فيها مثال وصف بحالة اتفاق. والضعيف بهذا الزمن يذبح ذبحة الفراق، لحد ما وصل المواطن صار بدريش وانسلاخ. والمسؤول قاعد متربع بجم مبالغ الارباح على ظهر المواطن يبلط، والغلبان يستمر في النباح. ايوه يا قطر ادعموني، ايوه يا عمي ساعدوني، يرضى المالك والمسؤول من خير كتفكوا اطعموني. احنا باختصار مضحوك علينا من العرب واليهودي، خلوني اكره بلدي على الهجرة منها اجبروني. اتمنوا انهم يقتلوني بس فجأة من عيشتي يحرب 20,000 زيهم يقدروا على القضية يمضوني. يانا عنا هان كل من نبه بالحذار، هو الله مش من قلة أدنى في الحصار، عشان قلوبنا على بعض مليان كذب ونصار. والحاكم زي الديانة عنا هان كل من نبه بالحذار، هو الله مش من قلة أدنى في الحصار، عشان قلوبنا على بعض مليان كذب ونفاق. والحاكم زيك فيها أما الوطني على الضباط. عش بدون مقدمات كن لسه انسان بدائي، بحاول ادور علي مرسل بس مش عارف ان الاقي، ماسك في خطوط الموت بس انا في رحمة العباد. تنزل علينا الهبة ويجي وقت الإيسان، تتحرك كل البلاد تطهر من جسد الكلاب، لنتوصل كنا للقمة ويحكموا هذا الارض ديار. ونشد على يدينا مع بعض على فات السلام، تتقدم بلاد حرة فلسطين الثورة للامام. نتخلص من كل الفتن اللي فينا عشاش وسكن، ونلف الظالم بالكفن معميينهم بسكن. نكتفي بوجاع الارامل ويختفي قطاع الموت، ونكون مدينة جديدة ونسميها خالية الفسود. لابد ما في رجوع توالت زمان السبوع، كتلت ببالة فتوع نسفت اطباع النفوع. نفذوا تاريخ الاجيال عبل ما اجبر على الركوع، بطل اصلا هو على البال بس هيجي يوم من نفوع. ديانة عنا هان كل ما نبه في الحذار، هو الله مش من قلة أدنى في الحصار، عشان قلوبنا على بعض ما ننكذب ونفاق. ديانة عنا هان كل ما نبه في الحذار، هو الله مش من قلة أدنى في الحصار، عشان قلوبنا على بعض ما ننكذب ونفاق.